تا خورنده لقمه های راز شد، لب فرو بند از لب فرو بند از سام از شام، سوی خانه گر تو این انبان زنان خالی کنی، عرض گوهرهای اجلالی کنی، طفل جان از شیر شیطان باز کن، بعد از آنش با ملک انباز کن، بعد از آنش با ملک انباز کن. چند خوردی چرب و شیرین است امتحان کن چند روزی در سیام، چند شبها خواب را گشتی اسیر، یک شبی بیدار شو، دولت بگیر. همه از خدایی به سوی خدا برویم. ربنا
المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المبسط الجامع الغني المغني المانع النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول أشهد أن أمير المؤمنين علي أشهد يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم، أنت الرب العظيم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم، يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم، أنت الرب العظيم، أنت الرب العظيم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم. يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم. أنت الرب العظيم أنت الرب العظيم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وهذا شهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور. وهو الشهر الذي فرضت صيامه عليه. وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وجعلت فيه ليلة القدر وجعلتها خيرا من 1000 شهر. فيا ذا المن ولا يمن علي من علي بفكاك رغبتي من النار. من تمن علي وأدخلني الجنة وأدخلني الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين.